السلام عليكم les clients تاعنا، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ها هو راه كاين خيرة الله ما شاء الله. الجين اللي هضرنا لكم عليه 60000 زوج ب 100000، 60000 زوج ب 100000. غدوه ان شاء الله متوفر في المحل تاع سطيف. نوريكم l'adresse تاع المحل وين جايو هكا، parce que بزاف سقساونا قالوا لنا وين جاية l'adresse تاع المحل. نكوكو بدا نكوكو سامي نكوكو. المحل تاعنا رانا في دالاس troisième tranche عند ال feu rouge الهبطه تاع الجوهر. ها هذا حوت الحانوت route 66 و magasin بريواو. ها هذا donc هذا فيما يخص الناس اللي راهم يحوسوا على l'adresse. donc غدوه ان شاء الله على 10 تاع الصباح يكون المحل مفتوح. bon السروال ماشي هذا اللي تاع ال promotion، ال promotion تلقاها في السلة تكون نوريه لكم. سمح لي مدام. voilà هادو نوريكم les modèles، quelques modèles كاين بزاف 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 les modèles. سيفو ورينا تشوف les modèles اللي كاينين تاع السروال. هاك زعما هاد الموديل في ال velours top زيد كاين ثاني في couleur واحد اخرين. راه مخلط، غادي نديرو واحد 10 سلل ولا 10 سلل مخلطين، 10 سلل مخلطين كيما هذا. ها هذا في الاوكايدي. ها هو وري لي غير ال ticket برك، وري لي ال ticket. voilà ها هذا في الاوكايدي made in France، حاجة شابه ما شاء الله. هذا ثاني في الاوكايدي. voilà نزيد هذا تاع بنات في ال سي واي كيكي. وري لي ال ticket برك، وري لي ال ticket، وري لي ال ticket برك، يحسبونا نبيعو في الكاملوت ولا ها في ال سي واي كيكي. زيد كاين ال couleur هذا في الجيمو، ها la marque في الجيمو. زيد هادو غدو ان شاء الله يكونوا في المحل. زيد دور 61000 زوج ب 100000، 61000 زوج ب 100000. وجديد السلعة بال sachet، كاين اللي حنيناهم وكاين اللي لا. ها هذا شو السروال كي داير، شو ما شاء الله ما شاء الله. هذا كيفاه، ولكن couleur واحدة اخرى. هذا كاع دايرين 60000 زوج ب 100000، فيه ال garçon فيه ال fillette. غندير لكم 10 سلل، هادو 10 سلل مخلطين، donc غادي اللي تلقاه ديه. واضح. هذا ثاني في الموديل في الجيمو ثاني ما شاء الله. ما تلقى لا هاد السومه لا هاد ال qualité. ها شوف ما تلقى كيما هذا fillette، ها ال jean fillette كي داير في ال سي واكيكي. ها يلبس حتى 14 16 هذا. ها ما شاء الله. زين كاين pattes d'éléphant، كاين سليمة ثاني. ها هذا في ال garçon، شو la marque ثاني تشوف صحيح تشوف ticket. voilà toujours في الاوكايدي. ها made in France. هاي خليه تشوف سبورت تشوف. voilà c'est bon، voilà c'est bon. زيد هادو يلبسو ثاني حتى ال femmes، دايرينهم 60000 زوج ب 100000، 60000 في الالاستيك. شوف كي داير، ها الالاستيك ما شاء الله اللهم بارك. toujours في الجيمو هاد الموديل. هذا في الكاب. voilà في البريشكا. ها في الموديل بريشكا. ها جات قاعد تصفى برك la photo. voilà ها في البريشكا، شوف finition كي دايرة ما شاء الله. شوف وفي الالاستيك الله يبارك ما شاء الله. 60000 زوج ب 100000. غدوه ان شاء الله المحل مفتوح على 10 تاع الصباح، وراه كاين الخير. مازال ما جبدناش كلشي، مازال ما جبدناش كلشي. كاين اللي ممكن غادي يسقسيني. ها هذا ثاني في الاوكايدي في ال pailleté. ها شوف كي داير femme ولا fillette في الاوكايدي pailleté. وريلي تشو la marque. ها في الاوكايدي. ها مايتشو. voilà toujours made in France. ها ماشي سلعه كاملوت. 60000 زوج ب 100000. غدوه ان شاء الله المحل مفتوح على 10. l'adresse تاعنا رانا في دالاس troisième tranche عند ال feu rouge من جهة هابط الهبطه تاع الجوهر. شوف ما شاء الله وراه كاين خيرة الله ثانية. غدوه ان شاء الله ندير لكم 10 سلل، وإلا كملوا ما غدا نزيدو ندير لكم 10 سلل. ما على باليش وقتاش تكمل هاد la promotion، على حساب la quantité اللي كاينه. بارك الله فيكم ونلتقي في ساعة خير. السلام عليكم.